سلام كم يتخونوا زخبركم تعذبتنا نلوم على تحيزنا لكم زمتنا زيناتنا باخونا بلوم صرنا يمكتال كون لكم يمنام فيفا نتيكا ورد 10 شودشان هاجرايت غانتو خيوكل تاجيدو زنبره امريكاويات كاي فولارين بالوغن ابزور 10 شودشان مس بلجيم نزغبرنا يوانچ عالم وساني صوتا خسلف فقاد هيبولهم زي سوغم تزي ببريزيدنت امريكا دونالد ترامب عبن اداخ ركب كلهم بوغنتي فلوت انجليزاوي تنتاني غاري نيفل غن كبين نقفيتا بصيحولهم فدريشن كوعسو اغر بلجيم بزو وساني ازيو كم سنبده بمغلاص نزو وساني بحقين ممرمار كل زلو امارصيتات يريو خم زلوم وغاوي مغلص ياوصيلهم بالوغن ابزو وانچ عالم 3 شتوتات زمزغب خوينو امريكا ابزور 32 بوزنيا هيرزوغوفينان ابز سعرت لصوتا قدامي شتو دحر ممزغابوم ابلعلي تاريخ مهارموفيتش دحريز فصمو بدل قيح كار مركابو يذكرم بسنكز دما ناي حد صوتا غداكو وهاب خلوم كابتن انصار بلجيم زكير ناي وديل كام حلاف صوتا دمام كلن يروم يخون بر فيفا بسنبت ابزوصو مغلصين تناي بالوغن اغدام نحد عمت كم سرزو افليتلوم اتيز حلف عمت كاب بريزيدنت فيفا جاني انفانتينو ناي مجمر تاناي فيفا ناي سلام شلماز تقبل دونالد ترامب ام محبراوي مراقبيتات فيفا قنعو وساني بموصارون نتي عب بدل بمغيارون نزي محبرنا مسجن كبل صحيفهم بتي قالو وغن كن تنتاني كوعسو غري غاري نيفل اباي تي في ابز هابوريتوم زي ነገር زي فصم كون ايكونن كبل كلهم نتي فيفا بمسلو يحقاو مسرحن باند بزم محلالفون وسانين مخنا ندما ناي وغناو نچنا يچنو كم زل حبيروم نيفل وسيخو تقيح كارت غبو يعني رايلو كونت زي حسبكم وساني تزغيرلو حقاوي مسرح كن كهلو نيروم حقين كله معرخون كله فيفا كام معستالكاتيوم نحد تصاوتاي تراي كتصاوت يفقد كن فصم زغوتعيوم بلجيم وي كالو تصاوتن ز تباررون هاغراوين غانتا دما بز وساني ازين كوطعين زيز توهبه وساني فيفا مزوم سبات يغرمنني يخبل نتي محبر بتري نقيفوم ابزوانچ عالم كساب لومي 10 تقيح كارتات كونت توهبه ناي بالوغن ترايغن اگدو بفيفا تلعيلو زلوم زناي فيفا طالقا متاو مستيز حلفن كريستيانو رونالدو كاب مجمرتا وانچ عالم كصاوز زفقدلوم ز توسد سغمتي تمساساليوم رونالدو مصاري گطمات وانچ عالم نديراوش بمهرامو ناي 3 صوتات اگدات نبيرلو نيروم فيفا غن عنقص 27 بمتكاس نتگدا كم زلعلو يذكرم ز عنقص زي فيفا نستوسن ناي سنه سرعت مقصعتي بملء وي بخفال كسرو زخلو سلطان زهبيوم فيفا بزعبا بالوغن ابزهابو مغلصي زناي صوتا اگدان حد عمت ناي فتن اوان تسغاغيرلوم بالوغن ابزوان زي تمساسال جيغان تفصيمو گن تگدابو نبوخ تگبر يبل ناي وايت هاوس وقعوي ناي اكس اكاونتون ناي ترامب صحف بمكفال 3 غزي يو اس اي بزبل چرحو اسنيوم دغفو گليصلوم اسلطان بلجيم رودي غارشيام فيفا بلعلي بالوغن زم حلالفو ناي مقصعتي مسراز وساني بمخنان اوانچ عالم يخونا فيفا حمله حمشتم كمتا ناي مجمر تاور حميازيا معال تحاسوت مخانا فصيما يفلطني رغبل نتوساني فصوم فتحاونت زغودلو مخانو ارديوم تشيلسي ابزغنيات زين برازيلاويا كفافالي اندري سانتوس زغربوم نعدا حطوتات نمسمع دلوتي مخانا فليطالام نزود 22 عمت برازيلاو تصاوتاين مفرام دما حيالو ناي بريمير ليج كلبات بفلاي مانشستر يونايتد نيوكاسل كنتاتو بقربا يكتاتلا مهلاون مع كان زينا سبورت زميرر حبيرالام يونايتد درون يدرسن كاب اتلانتا مفرام وعلكوان تفرمت ناي ماكل مسمر حيلا زياده نمسفح جن غنات وسخي تصاوتاي تنادلام ماتياس فرنانديزن اليوت اندرسن نابتوتنهام مانشستر سيتي دحر مغعزوم يونايتد قديما نزوم تصاوتين مفرام زتحت واغام كبيد كوينو سلازرخبوتيا انتانا بسانتوس ازيرا زلام سانتوس اميرا ستانفورد بريج زلو مصاي بنصر كوانتا زي فلطا ابتاناي معراب لندن كلب ግን ገናና 4 ዓመት ውዕል ተሪፎሎም ቸልሲ ንዑን ምሻጥ ኳንታ ዘይ ተሃወኸት እቲ ዝድለ ዋጋን ተቀሪብላ ግን ሕቶታት ክትቀበል ድሉትያም ኣብ ዝሓለፈ ዓመት እዚ ተጻወታይ 43 ግጥማት ኳንታ ተሰለፈ ካብዚኦም ግን ኣብቶም 25 ጥራይ ምስ ቀዳሙ ተጻወቲና ሜዳ ወሪዶም እንግሊዛዊት ክለብ ቸልሲ ንዝغጽል ዓመት ኣብ ናይ ኤሮፓ ውድድራት ተሳታፊ ስለዘይኮነትን ተወሳኺ ናይ ማእከል ተጻወታይ ውን ትደሊ ስለዘላን ናይ ሳንቶስ ናይ ምጽዋት ዕድል زياده كصبب كم زغل يغمت تشيلسي سانتوس كاف فاسكو دغاما ب 18 مليون باوند حرم عداغام ناب نوتينغهام فورستن فرنساويت كلب ستراسبرغن بلغح كم زفانوتو زذكر كوينو ابزوان دما واغوم 50 مليون باوند كم تغمتو صبصابات يحبروم ابرس زي تشيلسي بزعبا انزو فرنانديز ون تمساسالي قوامي زلوام زخونت نزي تصاوتاي تبه كلب نتي بخلبو زتحتته 220 مليون باوند واغا مستشفن انزون كسنبت فقالنياتاتيوم يخون بالريال مدريد زحلف عربي ابزو صاتو وقعوي مغلصين انزون مفرام زخون يخون حساب كم زي بالله سلازرغاغصت مسغار زي ارجنتيناوي ابزوان زسلط ايمسلن تشيلسي انزو فرنانديز نابتي بشافي الونسو زمرح مسمر كتمولسون دلوت يازلام بزي
ቴካዚ ቸልሲ ንቫለንቲን ባርኮውን ካብ ክለብ ስትራስበርግ በመምጻ ንአሎንሶ ተወሳኺ ምርጫ ክትህቦ ተስፋ ትገብር። ቸልሲ ናይ ዝመነሰ አርጀንቲናዊ ምስጋር ብወግዕ እኳ እንተዘይገለጸት ኣብ ውሕዳ ሰሙናት ግን ናብ ስታንፎርድ ብሪጅ ክመጽእ ምዃኑ ናይ ቀረባ ምንጭታት የረጋግጹ። በተኻሊ ወገን ድማ ቸልሲ ንግራኒት ሻካ ካብ ሳንደርላንድ ንምፍራም ዘቕረበቶ ሕቶ ውድቕ ኮይኑሎም። አሎንሶ ምስ ባየር ሌቨርኩሰን ብሓባር ዓበይቲ ዓወታት ዝጨበጡ ወዲ 33 ዓመት ሻካ ዳግማይ ክረኸብ ባህጊ እኳ እንተነበሮም ሳንደርላንድ ግን ነዚ ተጻዋታይ ብዝኾነ ይኹን ዋጋ ክሸጦም ኣብዚ እዋን ፈቃደኛ ከም ዘይኮነ ተነጺራላ። የርገን ክሎፕ ናይ ጀርመን ሃገራዊት ጋንታ ዋና አሰልጣኒ ክኸውን ተሰማሚዑ። ዝወዲ 59 ዓመት ናይ ሊቨርፑል አሰልጣን ነበር። እቲ ጀርመን ካብ ዋንጫ ዓለም ኣብ ዙር 32 ካብ ትጽቢት ደገፍታ ወጻኢ ድሕሪ ምስንባታ ካብ ስልጣኑ ዝተሰናበተ ሁሊያን ኔግለስማን ክትክእ ተሰማሚዑሎም። ጀርመን ኣብ ምድብ 6 ነጥቢ ብመሓዝ ቀዳማይ ደረጃ ሒዛ እኳ እንተነበረት ዝሓለፈ ሶኒ ብፍጹም ቅላዕ በፓራጓይ ተበሊጻ ካብ ዝውድድር ወጻኢ ኮይናላ። ኔግለስማን ክሳብ ዩሮ 2028 ኣብ ስልጣኑ ክጸንሕ ትጽቢት ተገይሩሉ እኳ እንተነበረ ድሕሪ አንጻር ፓራጓይ ዝነበረ ጸወታ ብዝሃቦ ጋዜጣዊ መግለጺ እውን ንዝቕጽል ውድድር ድሉ ምዃኑ ብምግላጽ ካብ ስልጣኑ ክለቅቕ ከም ዘይደሊ ነጺሩ ነይሩ። ይኹን እምበር ፌደሬሽን ኩዕሶ እግሪ ጀርመን ኔግለስማን ብገዛ ርእሱ ካብ ስልጣኑ ምዘይለ እቲ ፌደሬሽን ስልጣኑ ተጠቂሙ ካብ ቦታ ምስልጣን ሃገራዊት ጋንታ ከም ዝኣልዮ ንጹር መልእኽቲ ምስ መሓላለፈ እቲ ናይ አርቢ ላይፕዚግን ባየር ሙኒክን አሰልጣን ነበር ኔግለስማን ካብ ስልጣኑ ክለቅቕ ተገዲዱ። ኣብ ዝዋና ዋንጫ ዓለም ከም ተንታኒ ኮይኑ ዝሰርሕ ዘሎ ክሎፕ ካብ ሊቨርፑል ድሕሪ ብወለንቱ ምፍናው ንልዕሊ 2 ዓመታት ካብ ስራሕ ምስልጣን ርሒቑ ድሕሪ ምጽናሕ ሎሚ ተቐዳማይ ሕጹይ ኮይኑ ቀሪቡሎም። በመሰረት ጸብጻብ ፋብሪዚዮ ሮማኖ ክሎፕ ንነዊሕ እዋን ዝጸንሕ ውዕል ብምፍራም ናይ ጀርመን ዋና አሰልጣን ክኸውን ተቐቢልዎ ከም ዘሎ ተፈሊጡሎም። እቲ ንዝሓለፉ 18 ወርሕ ከም ሓላፊ ዓለም ለኻዊ ኩዕሶ እግሪ ሬድ ቡል ኮይኑ ክሰርሓሉ ጸንሐ ውዕል ምቁራጽ ግን ገና ዝዝተየሉ ዘሎ እኳ እንተኾነ ክሎፕ ግን ምስ ሃገራዊት ጋንታ ጀርመን ክጽምበር ወዲዎ እዩ። ሬድ ቡል ንኦሊቨር ግላስነር ከም መተካታ ክሎፕ ሓሲቦም እኳ እንተነበሩ እቲ ኦስትሪያዊ አሰልጣን ግነት ኣብ ኖቲንግሃም ፎረስት ዝነበረ ፖርቱጋላዊ ቪቶር ፔሬራ ብምትካም ሓድሽ አሰልጣን ተኽለብ ክኸውን ወሲኑሎም። ክሎፕ ካብ ሊቨርፑል ድሕሪ ምስንባቱ ን6 ወርሕ ዝኣክል ክዕርፍ ከሎም ኣብ መጀመርታ 2025 ናብ ሬድ ቡል ተጸምቢሩ። እዚ ጀርመናዊ ኣብ አንፊልድ ናይ 8 ዓመትን ፈረቓን ዕውት እዋን ዝሕለፈ ኮይኑ ጽዋ ፕሪምየር ሊግ፣ ቻምፒየንስ ሊግ፣ ኤፍኤ ካፕ ከምኡውን ጽዋ ካራባኦ ካፕ 2 ግዜ ተዓዊቱ እዩ። ክሎፕ ኣብዚ እዋን እዚ ኣብ ዝሃቦ ቃል እቲ ግዜ ፍጹም ከም ዘይኮነ እኳ እንተተኣመነ ድሕሪ ስንብታ ኔግለስማን ግን ሓይሉ ተሓዲሱ ከም ዘሎ ብምግላጽ ነቲ ናይ ጀርመን ስራሕ ንምርካብ ድሉ ምዃኑ ገሊጹሎም። ክሎፕ ንማጀንታ ኣብ ዝሃቦ ቃል ጁልያን ስልጣኑ ገዲፉ እዩ። ፌደሬሽን ኩዕሶ እግሪ ጀርመን ድማ መተካታ ንምድላው ኣብ ዝገብሮ ዝነበረ ዘተን ኣይተወኪሶም እዮም። እቲ ግዜ ሕጂ እውን እንተኾነ ምስ ሬድ ቡል ውዕል ስለ ዘለኒ ገና ፍጹም ኣይኮነን ዘሎም። ግን ካብቲ ዝሓለፈ እዋናት ዝሓሸ እዩ። ካብ ሊቨርፑል ክወጽእ ከለኹ ንሓደ ዓመት እኳ ዝኸውን ዓቕሚ ነበረንን ሕጂ ግን ሓይለይ ሙሉእ ብሙሉእ ተመሊሱሎ ክብል ንሓድሽ ብድሆ ድሉ ምህላው ኣረጋጊጹ። ኮኸብ አከፋፋሊ ባርሴሎና ጋቪ አርሰናል እኳ ተሃንጥያትሉ እንተሃለወት አርጀንቲናዊ አጥቃይ ሁሊያን አልቫሬዝ ግን ኣብ ሓሳቡ ዘሎ ንባርሴሎና ምጽዋት ምዃኑ ገሊጹ። እዚ ንዝሓለፉ 2 ዓመታት ምስ አትሌቲኮ ማድሪድ ክጻወት ዝጸንሐ አጥቃይ ናብ ኢማራትስ ክገዕዝ ከም ዝኽእል ክግለጽ እኳ እንተጸንሐ ሕጂ ግን ካብ ክለቡ ክሰናበት ወጋዑ ሕቶ ቀሪቡሎም። አልቫሬዝ ኣብ መጀመርያ ዝኽራማት ኣብ ዝሃቦ መግለጺ ብዛዕባ እዚ ጉዳይ ምዝራብ ግቡእ እኳ እንተዘይኮነ ክሓብኦ ግን ኣይደልን ምስ ሰበስልጣን አትሌቲኮ ማድሪድ እውን ተዘራሪበለኹ ንኹላትና ዝበለጸ መፍትሒ ምስጋር ኢሉ ምንባሩ ይዝከር። ባርሴሎና ምስ አርሰናል ንተጻዋታይ ንምፍራም ትጋደል ዘላ ኮይና ጋቪ ድማ አልቫሬዝ ናብ ካምፕ ኑ ክመጽእ ዓቢ ተስፋ ከም ዘሎ ገሊጹ። ጋቪ ብዛዕባ ዝጥቃይ ምስተሓተተ ኣብ መጻኢ እንታይ ክውስን ከም ዝደሊ ብሓባር ክንርኢና ኣነ ግን ምሳና ክጽምበር ምፈተኹ ብተወሳኺ ናቱ ሕልሚ እውን ባርሳ ኢሉሎም። ፕሬዚደንት አትሌቲኮ ማድሪድ ኤንሪኬ ሴሬዞ ብዛዕባ መጻ አልቫሬዝ ኣብ ዝሃቦ ርእቶ ብናይቲ ተጻዋታይ ዘረባ ከም ዝሰንበደ ገሊጹ። ኤንሪኬ ክዛረብ ከሎ እዚ ነገር እዚ ብድንገት ይመጺና ንሕና ግን ክንገብሮ ዝግባአና ጌርና ኣለና። አልቫሬዝ ናይ አትሌቲኮ ማድሪድ ተጻዋታይ እዩ ካብ ዝኾነ ወገን ዝቀረበልና ናይ ዕዳጋ ሕቶውን የለን ሕቶውን ተዝመጽም ንሕና አልቫሬዝ ክንሸጦ ኣይንደልኒና ክብል ተሰሚዑ። ወዲ 26 ዓመት አልቫሬዝ ኣብ 2024 ካብ ማንቸስተር ሲቲ ናብ አትሌቲኮ ማድሪድ ድሕሪ ምግዓዙ 106 ጸወታታት 49 ሸቶታት ኣመዝጊብሎም። ኣብ ውዕሉ ገና 4 ዓመት ዝተረፈ እኳ እንተኾነ ፕሬዚደንት ባርሴሎና ጆን ላፖርታ ግን ክለቡ ነዛ አርጀንቲናዊ ንምፍራም ከቢድ ዋጋ ከም ዝቀረበ ተነጺሩሎም። ላፖርታ ዳይሬክተር ስፖርት ባርሳ ዴኮን አልቫሬዝ ንምፍራም ዝተወሰነ ናይ ገንዘብ ሕቶ ምቕራቡ ክገልጽ ከሎም አልቫሬዝ ኣብ ሲቲን ከሎ ጀሚሩ ናብ መሳርዑም ክጽምበር ድሌት ከም ዝነበሮ ቃሊዑ። ላፖርታ ቀጺሉም ናይ አትሌቲኮ ማድሪድ ዋና ፈጻሚ ስራሕ ሚጌል አንሄል ተዘራሪበ ነይረ ንሳቶም ክሰድዎ ከም ዘይደሊ እኳ እንተነገረኒ ሕቶና ግን ገና ጽኑዕ እዩ። እቲ ሕቶ ገና ማድሎም እቲ ውዕል እውን ክዕወት ይኽእል እዩ ግን እቲ ዕድል ነዊሕ እዋን ክፉት ኮይኑ ኣይክጸንሕን እዩ። አትሌቲኮ መተካታ ተጻዋታይ ስለ ዘይረኸቡ እዮም ሕቶና ነጺጎሞም መተካታ እንተረኺቦም ግን ኩነታት ክቕየር ይኽእል እዩ ኢሎም።
أمونغو هاجراوين غانتات أرجنتينا كيف فردن كرميز تخيل مساتي صوتا أم مسمر مكل خالز ركبو خلت تصوت أرجنتينا زرعيو فولينا إمنتن متأثرن هموت نتعذبتي مسات غين اللوم تنقعصون مجات أمتون راه كم زي بلوز جلات بلوز أرجنتينا وتخلى خلاي كريستيان كوتي روميرو صوت قدميم جمارو تاغانتان وقعو سئلة قدم أبتدال واللوز نبرتوان نحدا كاب أبالات هاجراويت غانتا كم مغير خفليم ما يصولت كم صالو حتيتوام نزي سعيبو مشاركتو زغون ليساندرو مارتينيز نت ما يصولت أب أجاروك قابو خلوم روميرو دما بوغنو نت ما يصولت أب رؤسو بمقبأ كلتيوم بحبار رؤسوم دفيهم لباوي صولت عريقوم تيزا قرما قات أمدمام زي كلمة صوتا زد تقبرنا إمنا سنة سرعات أوشت ميدا قهدي زغون اللو تأمراتاوي فتساميوم صوتا نقد صلاب زغد اللو زنبر اوان ليساندرو مارتينيز بتا بما يصولت زد تبارغت ساقا مقروم عزيا مساتيت حيالن فالميتي شوتون نهاقرو خمزقب كلهم نتا مخفتي شوتو ميسون نسو يغريبوام روميرو دما بتمساساليم بتا بما يصولت زد تغبت رؤسوم بالاستيماع وتي شوتون نهاقرو بممزقاب أبزور الدركة تسالنا تارقاقيصوم زاقات أمزين تعذبتي زدنغن أما حبراوي مرخبيتا زعبا خوينو زغنين كوينوم امنتن سبورتن بخميت أساسيرون فرا كم زفري زرعيم فولياقات أم خوينو تامزقيبو اللوم حصرتي زيانات مسرح مسجار تصاوتيم بشيكتاس لياندرو تروزار نمفرام أرسنال نعسر 7.1 مليون باوند سممع كام زغبرت كاب سكاي سبورت زوص حبريتا يردم بمسر زوعل زي أرسنال نزود 31 عام تصاوتاي 15.4 مليون باوند قدم خفليت كتقبل كلام زي ترف 1.7 مليون باوند دمام مسبقعتو تاساسيرو زغفل توسخيتوت كتركبيام ابزوان مساغراويت غانتا بلجيم وانج عالم زركب تروزارد مس أرسنال نحد عامت وعل ترايو تاريفو زلوم تروزار راب كل تشاني سرانسلسن كاب برايتن بارسنال كام زغعزز زكريوم أرسنال أبناء كلمة مسمر حدش تصاوتين تدليام كابتوم أب قدامي مسمر زركبو تصاوتن توحدة حدا تصاوتي كالسنابت كم زغل سكاي سبورتس قديمو صبتي بنيروم غابرييل جيسوسن غابرييل مارتينيلن ون تمساساليم ناي حدا عامت وعل تراي زلوم كوينوم تقلب جناب لعل مارتينيلي ناي حدا عامت وعل ناي مسفح مرج اللوام أرسنال لسلسيوم تصاوتي زغربو حتوتات كتمرمر فقادنيا كوان تخونت بحصور واغا جن مانم كم زي تفانو نصيرالام نجيسوس نمشاتون كاب 10 كساب 20 مليون باوند دلي كم زلاي فلت جيسوسن مارتينيلن ناي مصوات عدلوم نا واحد خدلو زلو خنتات كهلو خلوم تروزار دما بزمص ورحه تحساس 32 عامت كمليوم مانشستر سيتي ناي ليستر سيتي كوم من سيتي تصاوتاي جيرمي مونغان مفرام كتكايدو زصنحزتنا مفصم تاغصو يخيد كم زلو تغليصوم صبصبات كم زحبرو سيتي نزود 10 عامت ناي مسمر تصاوتاي 12.5 مليون باوند بصح واغا تكفل تداليا مهلا ويحبروم مونغا دحر وسون معالتات 17 عام زمل خوينوم ابتوان دما يوناي مجمرتام موياو سبورتاو وعل كفرم زخله ارسنال قديما مزي تصاوتاي زتختكاي زصنحت كوان تخونت ابزوان كن بمان سيتي تبلت زلات مسله مونغا دحرتوم ناي غانرس مزناتاتو زخونو ماكس دومانن إيتان نوانيرن سيعيبوم اب تاريخ بريمير ليج زتسلفه سالساي زناسه تصاوتاي كوينو تمزغيبولوم مونغان مجمرتا غزين ليستر سيتي تسلفو تصاوتام اميازيا 2025 انصار نيوكاسل اب زنبره تصاوتا كوينو ود 15 عامتن 271 معالتاتن طراي نيروم مونغا كساب حجين قداميت غانتا ليستر 47 غزي تسلفو صوتو زكايد خون كلهم حنت شتو امزغيبو كلتا غزي دمام نشتو زغونا كو اساسو قريبولهم إيفرتون تايريك جورج بقوامي نمسجار مس تشيلسي أمور سممع كم زبصح تفليتهم تقلال خفريت زيته تصاوتاي 24 مليون باوند خوينوم إيفرتون قدم 18 مليون باوند كتاوي كفليت كتكفل كلام 6 مليون باوند ما مسبقات زود 10 عام تاساسيروم زي خفل توسخ خفليت مخانو فابريزي يحبرم كمون زوعل تشيلسي ام مصاياب زغبر مشط از تصاوتاي 15 ميتاوي تترخبول عنق زحزيوم زيناي مسمر تصاوتاي منسي ام مرسي سايد عودنا يلغح وان دحر محلافهم لومي مس إيفرتون ناي نوح وان وعل كفرم تسماميعلهم زي خبركم تعذبتنا لو مزبلنا يوم زيناتات نزي مسلو اب قصالي بتمساسال مدبات كساب نرخب سلام انتعنان نخلنام